السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيناكم بقصة بزنقوح والبطانة. فبزنقوح نفى إن البطانة حقت الشكرية، والناس قلنا يعني نتجنب سوء التفاهم، فبكل بساطة وحسن نية قلنا له يا أخي امشي للبطانة، لو قالت تبع عليك بخيت عليك، لو قالت لك أنا سيادي الشكرية أقطع لسانك ما نسمع لك تاني نظم مرة. ها حسب زنقوح حسب بهامته جلاحته شال سيفه ومشى للبطانة. زنقوح قال للبطانة، قال لا يا بطانة ما تجوري وتخلفي في ميعادي، من الغير نسقاك من دماه زادي، يا بطانة يا ليه حسمت ولدنا اندادي، سألتك بالذي خلقك قولي لي مين أسيادك. البطانة بكل بساطة وحسن نية قالت ليه وأنا أسياد الخلوك يتيم لا قعر لا راس، أسيادي أسياد أبوك كلهم في الراس، أسيادي بالسيف بلاقوا المدفع الهراس، أسياد شكرية مداهم عالي ما بنقاس. زنقوح قال للبطانة، قال لا يا جاحدة يا اللي سفك الدماء طماعة، جاك بزنقوح قلبه مليان غناعة، الليلة بسوقي قوة ما بيطاعة، أنا عقرب الجن اللي الخصيم للطاعة. البطانة قالت لي يا الخفيف قلبك ومبرم شاربك، شبحت في الكيماوي نفخك فاربك، ظنك وط حرام والدليل حاربك، جاك بدرجة أبعد منه عقاربك. هسه زنقوح خاف قال لها بدرجة وينه؟ قالت لي عين بقفاك. زنقوح يوم اتلفت شاف 3 أنفار جهامة دارعين سيف كتلة راكبين حصنات ماشيين عليهم. الزنقوح قال لها ديل من الجماعة الماشيين دي. البطانة قالت لي ديل قوم دنبو وخميس فوقهم ما حاقوا، الأول كايس الشر هو الفرح زمن ما تلاقوا، الثاني سم بدرق الرشح بقاقو، والثالث دموي مثل الجمل الهاي الشداقو، حسي في تشاف اخوان الشلع براقو، ابزنقوح اتريف وعري شحطن عراقو. قال لي خلاص قولي له ده مسكين كايس رزاقو بايت جعان ليه يومين الزاد ما ضاقو. هنا الشكرية لما جماعة سألوا بزنقوح سألوا البطانة قالوا له يا جوي وربي هواك امدادي وبارد، الجنيه خباره عليك من غبن متزارد. البطانة قالت لهم يا سيفكم للخصيم فالخ وهارد، دب زنقوح في اسم البطانة معارض. الشكرية الأول قال لك هذا الديني، قال لك هذا الديني فوقه مجال ما يسلم لعله. الثاني قال له بزنقوح لطم فوق شدوقه وخله. الثالث خمشه وعكمه من رقبته وتله حسي وكتفك كبال وانخرق في محله. أبزنقوح قال يا نفسي اللي الشدايد بالزوعي يكفيني بكاي وشخطور دموعي، خلاص بقول الروب الحس كوعي ضبط مرير الموت انكسر ضلوعي. الشكرية قالوا لي يا أبزنقوح يا شبيه الصبر بقدوم، من وين جبت البطانة يا جنسك ما مفهوم، اتخارج بسرعة وقشقش دموعك قوم تاني مرة إن شفناك نقطع بالربع والكوم. زنقوح قالوا في السلمت من سيفكن الدران تاني ما بجيكم بقيس سفران، في قبري كان سالوني الملكان بقول البطانة الطانطة بعلي وحسان. الشكرية قالوا نحن ولا الشكير وبعلي شعارنا، نحن اخوان عنيبة والبطانة دارنا، لكرم الضيف ما بتموت تقابت نارنا، جوادا نطعم العشير والفي جوارنا. ده الجزء الأول من قصة الزنقوح والبطانة، فنترغب الجزء الثاني على قناة قصة البطانة الدباسي. له التحية من هنا والتحية للأخوان المستمعين، مع تحياتي علي وتهبار الشكر. تابعنا على قناة يوسف محمد الدباسي على جميع مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، تيك توك، سناب شات، واتساب، ليصلكم كل الجديد والحصري من الأغاني السودانية.